بفضلوا يطلع مسلم بس ما يطلع روم. يعني الانسان لما بده يبيع حاله لبرا بده يفرجي حاله مثل ما انا exemple، احضروني، مثل ما عملوا السوريين، مثل ما بيعملوا الاتراك. عندنا tendance بالدراما اللبنانية نعمل اذا بدك دراما بيضة ما إلها هوية. شو اسمه العمل الجديد؟ لاخر نفس. لاخر نفس؟ لاخر نفس. بتحبي منى طايع؟ اكيد منى من الاشخاص اللي بيكتبوا حلو. قد ايه كان عمرها؟ 46. ربيت حالي، ربيني بيي، ما كثير ربيني يعني صعب بلا مربى. يي هلا يعني تفوتينا بهيك موضوع، شو بدك بهالقصة؟ عمرك 13. خلص ضروري هيك على الكاميرا، مش حلو. خلي عينك على الجرس.